الفنان الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. اولا مرحب بكل الحضور، بالساده الطلبه، بكل الطلبة اللي بيدرسوا في السودان. مرحب بكم في بلدكم الثاني السودان، واكيد انتم ابناء واخوان لينا وشعب الصومال. انا ما عايزه اتكلم عن علاقة السودان وعلاقة شعب الصومال لانها علاقة يعني منذ الازل. فالفنون هي دائما هي لغة التواصل بين الشعوب، وأنا فخورة جدا، فخورة جدا إنه على جميع صفحاتي عندي جمهور كبير من الشعب الصومالي. أنا كمان قاعد أحب الشعب الصومالي وبرتدي كثير من الأزياء الصومالية. بحبكم بعاداتكم وبتقاليدكم اللي هي بتشبه تقاليدنا السودانية، ونحن في النهاية يجمعنا الإسلام والخوة وأمنا أفريقيا. فأنا سعيدة وشكرا كثير على الدعوة اللي انتم قدمتوها لي اليوم. أكيد يعني مبسوطة جدا جدا باليوم ده، وإن شاء الله يعني نكون خفيفين عليكم، واعتبروا ندى أختكم الكبيرة وأمكم كمان برضه، وبيتي فاتح لكم كمان كطلبة. انتم موجودين تعتبروا انتم في غربة، رغم ان السودان ما غربة، هو بيتكم الثاني وبلدكم الثاني. فمتى ما احتجتوا ندى انا تلقوني تحت امركم ان شاء الله، وانتظروني قريبا في الصومال. شكرا جزيلا. عندي لكم حاجة بسيطة بتقول: حبيت الشعب السوداني، صومالي كمان تاني وتاني. حبيت الشعب السوداني، صومالي كمان تاني وتاني. صاحب عزة وكله معزة، صاحب عزة وكله معزة، ومعيار بالطبع الإنساني. حبيت الشعب الصومالي، حبيته كمان تاني وتاني. شكرا جزيلا. شرف عظيم، شرف عظيم جدا للفنانة العظيمة الكبيرة ندى قلعة. الآن نودع الفنان، عندها برامج كثير، وشكرا جزيلا الفنان ندى قلعة. شكرا لكم كثير، شكرا للتكريم، وكمان عايزه اشكركم على العلم اللي لبستوني له، واكيد شرف كبير بالنسبة لي علم الصومال. ان شاء الله ربنا يديكم العافية. شكرا كثير كثير كثير، الى ان نلتقي في امان الله. ربنا يوفقكم وربنا ينجحكم ويشد حيلكم. نحن معاكم، مع اخوانكم ومع اهلكم. انتم ما غرباء، انتم بين اهلكم وبين احبائكم. ربنا يوفقكم، واتمنى لكل الطلبة الموجودين النجاح والتوفيق ان شاء الله. شكرا جزيلا، شكرا جزيلا. Waxaa waaye mar walba waxaan jecelnahay in dadkii aad jeceshiina idiin keeno. Sharaf weyn inoo tahay xafladda Galmudug ee ugu horeysay inaan.